Bonjour à tous mes chers élèves, mes chers amis. Soyez le bienvenu sur votre chaîne d'éducation aussi d'enseignement avec votre prof Ilham Jdoubi. Donc, بالنسبة لهاد الحصة هاد لا فيديو درتو بالنسبة للزاليف ديال البروميير اني باكالوريا. دونك باش نحاول نشرحوا لو شابيتر 1 دو لا بواط ا ميرفي. باش نعرفوا ان لا بواط ا ميرفي هي واحد لو رومون اوتوبيوغرافيك. وفاش نتكلموا على ان رومون اوتوبيوغرافيك دونك سا فو دير ان رومون ريتروسبكتيف فيه لو فلاش باك، فيه لو روتور اون اريير، يعني فيه الرجوع للوراء، يعني واحد الناراتور في واحد لاج اكزاكت في واحد لاج معين تيدير واحد لا ريتروسبكسيون، تيدير واحد الرجوع للوراء للطفوله ديالو. باغ اكزومبل احمد الصفراوي اللي هو ان اكريفان ماروكان، دونك كان فاش ديالو 37 عام فاش كتبنا لا بواط ا ميرفي في 1952 1952 ورجع للاج ديال 6 رجع للاج ديال 6 سنين باش انه يكتب لنا لا بواط ا ميرفي. دونك اوسي كنعرفوا ان لو رومون اوتوبيوغرافيك واحد لو رومون ريتروسبكتيف كما قلت لكم فيه الفلاش باك، فيه لو روتور يعني الرجوع للوراء. اوسي كيتميز هاد لو رومون اوتوبيوغرافيك، هاد السيره الذاتيه كيتميز بلو برونون لو جو، يعني الضمير ديال الانا، حيت الناراتور هو اللي تيحكي داخل القصه، هو لو بيرسونج برينسيبال، هو الشخصيه الرئيسيه داخل القصه. اوسي فيه لي طون دي ريسي، بحكم تنعاودوا واحد القصه في الباسي تنخدموا لي طون دي ريسي اللي هما لامبارفي والباسي سامبل. اوسي سون اوبليي بان لوتور ديال الغومون ديالنا هو احمد الصفراوي. كنعرفوا ان احمد الصفراوي واحد ليكريفان ماروكان، كاتب مغربي كي ني افاس او 1915 دونك زاد فاس 1915 دي بارون بربر، فالاباء ديالو كانوا امازيغ ولا شيوخ كما تنعرفوا. الى فريكونتي ليكول كورانيك دوبو لونفونس، فهو شد يعني ليكول اولا قرا في المسجد كما تنقولوا حنا بالدارجه دوبو لونفونس، منذ الطفوله. بوي دخل ليكول مولاي ادريس اللي كاينه فاس. فابخي كما تنعرفوا الي ايتي ان غون ايكريفين، كان واحد الكاتب معروف. وباش كنعرفوا واحد الكاتب الى سيليبر وتيخدم هو معروف بطبيعه الحال من لي زوفر ديالو. بالنسبه لي زوفر ديال احمد الصفراوي فعندنا واحد لي زوفر ضروريين خصكم تكونوا ضابطينهم. باغ اكزومبل لو شابلي دومبر، لا ميزون دو سيرفيتود، لو جاردان دو سورتيلاج. وبالنسبه لدات دو ديسي اللي تاريخ الوفاه اللي كان في 2004 في 2004. بالنسبه لو كورون ليتير ديال لوفر ديالنا اولا التيار الادبي اللي كينتمي لوفر هو لا ليتيراتور ماغريبين ديكسبرسيون فرونسيز، يعني الادب المغاربي باللغه الفرنسيه، فاهمين؟ دونك بالنسبه لهذا التيار هذا افي لو جور بوندون لا سيكوند غير مونديال، يعني بان في الحرب العالميه الثانيه. دونك il essaie de montrer في هذا التيار تيحاول انه de montrer les traditions et les coutumes des pays du Maghreb، فتيحاول يبوح او يبين les traditions et les coutumes، يعني الثقافه والاعراف والتقاليد ديال الدول العربيه، كيحاول يبينهم لي بيي اترونجير، الدول الاجنبيه بحال فرنسا اكزاكتومون. فاحمد الصفراوي في لوفر ديالو تيحاول باغ اكزومبل تيحاول انه يعني يبين الثقافه ديال المجتمع المغربي. باغ اكزومبل فاش تيقول لك الشوافه، الشعواده، سيدي علي بوغالب، لو فقيه، الشريفه، لو بان، الحمام، فهادو كاملين عندهم علاقه بالثقافه ديال المغرب اكزاكتومون. بالنسبه للديكريتور يعني تاريخ الكتابه فوقاش كتبت لنا لا بواط ا ميرفي اللي كانت في 1952 يعني 1952، وتاريخ لا دي ودات ديديسيون او تاريخ فوقاش تنشرت او كنسميوها بوبليكاسيون او كنسميوها لو باريسيون. لو بروف يقدر يسولك يا اما باريسيون يا اما اديسيون يا اما بوبليكاسيون اللي هي في 1954 1954 فهمتيني، مور عامين الكتابه ديالها. دونك بالنسبه لو شابيتر 1 تبع معايا. بالنسبه لو شابيتر 1 اول ايفينمون اللي كاين عندي في الشابيتر هو تري اسونسييل، هو ان لو ناراتور الى اسيي دو بريزونتي لي بيرسوناج او بيان لي زابيتون دو دار الشوافه. اول ايفينمون سيكو ان الناراتور، شكون هو الناراتور؟ هو سيدي محمد. فهذا الناراتور الى اسيي حين يحاول دو فير اون ديسكريبسيون دي زابيتون دار الشوافه، حاول انه يتكلم لينا على السكان اللي ساكنين في دار الشوافه اللي هو بنفسه ساكن فيها. فقال لنا بالنسبه لو غير شوسي او لا السفلي لو غير دو شوسي شكون ساكن فيه؟ لا الشوافه. وقال لنا كي اوكيب دو بيس، هاد الشوافه اللي ساكنه في لو غير شوسي كي اوكيب دو بيس اللي شاده جوج ديال لي شومبر، جوج الغرف بوحدها في السفلي. دونك اللي كيسميها اما لا فوايونت اما كيقول لها طونط كنزه، الخاله كنزه او العمه كنزه. بالنسبه لو بروميير ايطاج، الطاج الاول ديال ديك الدار ساكن فيه رحمه وسون ماغي راجلها هو علال عفوا دريس لو تينيو يعني الحداد اللي هو دريس.
وعندنا لوغ في زينب وبنتهم سميتها زينب اللي هي اج دو ناراتور دانو اللي كبيره على الناراتور بعام. وعندنا الدوزيام ايطاج كي لي بارطاجي اون دو فامي، يعني الدوزيام ايطاج اللي مقسوم على جوج. فعندنا البارتي الاولى اللي ساكن فيها لا فامي ديال سيدي محمد، العائله ديال سيدي محمد اللي هو الناراتور، وكتكون من الزبيده اللي هي لا مير الام ديال الناراتور اللي هي كيف ما قلنا اجي دو 22 اللي في عمرها 22 عام، مي سو كومبورت كوم اون في فام، ولكن كتصرف بحال شي مراه شارفه. اوسي عندنا سون بير الاب اللي هو سميتو معلم عبد السلام اللي هو كي ترافاي كاتينيور تيسرون يعني كخياط. اوسي البارتي الثانيه حيت قلنا الدوزيام ايطاج مقسوم على جوج، والبارتي الثانيه ديال الدوزيام ايطاج كاينه لا فامي ديال فاطمه البزيويه وراجلها علان لو جارديني. Deuxième événement اللي عندي في chapitre 1 c'est que un narrateur il a essayé de parler de sa solitude، donc تيحاول يهضر على الوحدانيه ديالو. c'est que ان هذا الناراتور اللي هو طفل كي اجي اللي في عمره 6 سنين il a essayé de nous parler de sa solitude. il a précisé qu'il souffre تيعاني من واحد la grande solitude aussi de la tristesse يعني من الوحدانيه. il n'a pas des enfants البؤس التعاسه. donc aussi il a parlé de la fête de Gnawa qui fête une fois par mois par la Chouafa. بغيت نتكلم لنا على واحد الحفله واحد لا فيت كديرها الشوافه une fois par mois مره في الشهر في لو rez-de-chaussée. كيف ما وصف لنا قال لك هاد الحفله لي جور كي فيان ابري سيت فيت سو سون دي جور بلو مورن اي بلو تريست كو لي جور اوردينير. فقال لك الايام اللي تجي مور هاد الحفله هما ايام اكثر تعاسه اكثر حزنا من الايام المعتاده. سيكو ان ديك الحفله كتجيب لهم موراها غير مصايب. عندنا موراها اوتر ايفينمون سي كو ان ناراتور il a essayé de faire une comparaison حاول يدير المقارنه ما بين lui-même et les camarades de مسيد. فالتروازيام حدث اللي عندنا تروازيام ايفينمون اللي عندي في هذا الشابيتر سي كو ان الناراتور دار لنا واحد لا كومباريزون ما بين راسو وما بين لي ناراتور ما بين ما بين لي كاماراد ديال مسيد ما بين الاصدقاء ديالو ديال المسيد. فباغ اكزومبل نشوفوا لي بوين دو ديفيرونس نشوفوا النقط فين تيختلفوا فين تيختلف لو ناراتور يعني سيدي محمد مع لي كاماراد دو مسيد. دابور هو un personnage rêveur, ça veut dire تيتخيل بزاف تيحلم بزاف. aussi un personnage attiré par l'invisible فهو تينجذب للانفيزيبل شي حاجه ما يمكنش نشوفوها شي حاجه اللي ما كنشوفوهاش بلوي ما كنشوفوهاش بعينينا. aussi انسان ايماجينير تيمشي لو ميستير عنده علاقه باللو موند انفيزيبل بالعالم الغير مرئي. دونك هذا انسان ديفيرون مختلف. جا قال لنا بان لي كاماراد دو مسيد ها شنو الصفات ديالهم بحالاش قال لك هما اتيري بار لو فيزيبل. فقال لك انا سيدي محمد انا اتيري بار لانفيزيبل انا يعني يعني منجذب لشي حاجه ما يمكنش نشوفوها انفيزيبل وهما لو فيزيبل هما تنجذبوا لشي حاجه اللي هي نورمال سامبل اون بو لو فوا تنشوفوها بعينينا. اوسي لي زوتر الناس الاخرين لي كاماراد دو مسيد ils veulent imiter les autres فتيبغيو يقلدوا الناس الاخرين. كيف ما قال لك ils veulent imiter leurs parents تيبغيو يقلدوا الاباء ديالهم. ils veulent imiter leur maître تيبغيو يقلدوا الاساتذه ديالهم. ils veulent imiter leurs voisins تيبغيو يقلدوا كذلك الجيران ديالهم. مي موا ولكن قال لك بالنسبه لي انا je ne veux rien imiter ما باغي نقلد حتى شي واحد je veux les كونيتر. فقال لك انا مثلا نبغي نقلد حتى شي واحد ولكن تنبغي نكتشف تنبغي نعرف شي حاجه ما كايناش. دونك لاحظتوا بان هذا لو بيرسوناج هذا سيدي محمد الى تري ديفيرون ومن هنا غادي يحاول يقلب على الاسباب غيبغي يقلب على لي زوريجين على الاصل على الجذور علاش هو داير بهذه الشخصيه. فانا غير نتكلم لينا في الكاتريام ايفينمون سي كون ناراتور il va essayer de nous parler de ses influences. غادي يهضرنا على المؤثرات على الامور اللي كتاثر عليه اللي خلاته يكون بهذيك الشخصيه اللي كنت قلت لكم بحال اتيري قلنا بلانفيزيبل انسان غيفور انسان ايماجينير كيمشي لو ميستير. دونك فعندنا 3 ديال المؤثرات اللي تاثروا عليه 3 ديال لي زانفلونسور تيتسموا لي زانفلونسور. دابور عندنا لا الشوافه حيت الشوافه حيت هو بحكم ساكن في لو غير شوس ساكن هو في الدار فين كاينه لا الشوافه. دونك كتاثر عليه بواحد لا مانيير يعني فورس بواحد الطريقه اللي قويه بزاف. اوسي عندنا سون بير وباش ياثر عليه الاب ديالو اللي هو معلم بزاف باش ياثر عليه سون بير il raconte ou bien il fait un discours sur le paradis et l'enfer. فلو بير ديال لو ناراتور اللي هو معلم عبد السلام كيعاود له شي امور على لو بارادي على الجنه ولونفير على الجنه وجهنم. فهو كيسمع على شي حاجه مازال ما شافهاش. هادشي ما تيخلي انه يكون انسان غيفور تيتخيل بزاف. اوسي تروازيام انفلونسور ولا ثالث مؤثر هو عبد الله ليبيسي وعبد الله اللي ساكن المول الحانوت اللي ساكن في يعني ما بعيدش عليهم في نفس لو كارتيي ديالهم. فهذا مول الحانوت كيف ما وصفوا لنا ناغاتو قال لنا مالغري لو بو دو كليون مي il est très aimé par les gens du quartier. يعني واخا هو
ما عندوش كليان بزاف، ولكن هو محبوب من طرف الناس ديال الحي. باش ياثر هذا عبد الله لي بيسي سكو il raconte des histoires fantastiques surnaturelles imaginaires. فهو تيعاود لسيدي محمد قصص خياليه فونتاستيك فوق الطبيعه، شي حاجه ما كايناش. باغ اكزومبل تيعاودوا على واحد البلاد، كيقول له كاينه واحد البيي كي بلان دو بارفان اي دو روز اللي عامر بالورود والرائحه الطريه، يعني ريحه زوينه الى اخره. دونك فتيعاود له دي زيستوار فونتاستيك، تيعاود له واحد القصص خياليه ما كايناش في لا رياليتي، ما كايناش في الواقع. اوسي عندنا لو اوتر ايفينمون هو لا سيونس دو بان. لا سيونس كما شبهوا لو ناراتور لو بان، شبهوا بلو بان مور كما تيقولنا. دونك في الناراتور في هذا ليفينمون ديال لا سيونس دو بان مور، لا بريباراسيون بور الي او بان مور، فلا مير اومين سيدي محمد، اومين يعني كتديه اومين سيدي محمد اون فوا بار سومين او بان، فكتدي مره في السيمانه الحمام. ولكن هو ما تيحملش لو بان، وداكشي اللي خلاه يشبهو بلو بان مور او حمام الموت، حيت هو اي لو كومبار كوم لونفير، فهو تيشبهو بحال جهنم بحكم تيسمع بزاف حيت الاب ديالو كيعاود له على لو باغادي اي لونفير. وحاجه نورمال انه يشبه الحمام بديك السخونيه بديك الدرجه الحراره اللي كاينه في الحمام، فتيشبه الحمام بلونفير. دونك سمحوا لي جيتكم هكا راني مروح شويه مريض وممكن ندير لكم دي فيديو ماشي مشكل. دونك عندنا اخر ايفينمون هو لا ديسبوت سبيكتاكولير، هو وقع واحد الشجار اللي شبهونا غطو بحال ان سبيكتاكل، بحال واحد العرض مسرحي. دونك غادي يوقع لنا واحد الشجار ما بين الرحمه اللي ساكنه في البروميي ايطاج جارته ولا زبيده اللي هي الام ديال لو ناراتور. فغادي يوقع واحد الشجار، يوقع واحد المديبزي ما بيناتهم بجوج، ما بين الرحمه ولا الزبيده اكوز دو جور دو ليسيف، بسبب النهار ديال النشر. في ذاك النهار كان خاص حيت هما دايرين النهار ديال النشر كل نهار شكون اللي تينشر يعني. دونك ولكن الزبيده هي اللي كان خاصها تنشر ذاك النهار، ولكن الرحمه نشرات في بلاصتها. دونك هذا الشيء اللي خلاهم انهم يدابزوا، وسالا هذا الشجر باغ ليفانويسمون او الغثيان او السخفه ديال سيدي محمد. دونك الاخوان هذا الشيء اللي عندي في شابيتر 1. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا لا فيديو ولا استفدتوا واخا غير شويه. ما تنساش تدعمنا بزير صابوني او الاشتراك في القناه، وديروا جيم وكومونتيو او حطوا لي كيسيون ديالكم الا عندكم شي سؤال في اي حاجه بالنسبه للابواط بالنسبه للدروس اللي ديال لا لونغ. مرحبا بالاخوان، انا راه الاشاره ديالكم. السلام عليكم.